الشباب اليوم اللي من دول مختلفة يشبه البعض أكثر من الشاب التونسي يشبه اللي عمره 50 سنة ولا 60 سنة تونسي. اليوم الشباب هذايا لازم يتحاور مع بعضه، لازم يحكي مع بعضه ويلقى حلول مع بعضه. الموضوع اللي نحب نحكي فيه، احنا اخر عمل قمنا به هو حوار مجتمعي حول شؤون الشباب والقضايا، حكينا فيه مع 40,000 شاب. عبروا على العنف، عبروا على الثقافه، عبروا على المونك اللي عندهم، وحاسين ان الدوله مش واعيه بهم، المجتمع مش واعي بهم، مش فايق بالبيزوان تاعهم، بالحاجيات بتاعهم. اكثر عتاب كان على مستوى النشاط الثقافي والرياضي. الشباب نتاعنا البوتنسيال نتاعو، خاطر كلنا عندنا ان بوتنسيال بما فيه الشباب وخاصه الشباب وعنده انرجي فخر، نعاونوه باش يمشي في الماكسيموم تاع البوتنسيال هذاك باش يحققه. مهم برشا انه كل واحد يكون عنده بوتنسيال يكون واعي به ويحققه. هكاك مع بعضنا نركزوا على الفرد، وخاصه في النشاط الثقافي والرياضي اللي يمكنوا من تنميه الذات، من احساسه بذاته واحساسه بوحيته. هكاك كمجموعه من بعض نجموا نمشوا. مادام ما ركزناش على كل شاب وحده باش نعطيوه قيمته ونمكنوه من انه يغياليز البوتنسيال، صعيب باش كمجموعه احنا نجموا نمشوا. لما نحط الثقافه في الطرف المقابل للعنف، هل نحن قدام طرفين او جهتين متحالفتين وعم نشتغل لحتى الطرف اللي بيهمنا او اللي نعتبره الصح هو يفوز؟ لما بدي شخص انا عم شجعه ليفوز، انسان او فريق كامل، اولا لازم اكون مأمن له شروط الفوز، تعيشهم وتدعمهم. بس اذا بعتوه على المدرسه ما حدا رح يجيب له 1000 ليره، كيف بدهم يعيشوا؟ الحلول اللي بتطلع بهي القصه، وانا بحترم مجموعه النساء اللي اشتغلت معهم رائعين، اسمهم بيت المحبه بالمناسبه، قاموا بزياره العائلات وقبلوا انه يجمعوا مقابل مادي للعائله، مقابل انه قد ايه الطفل عم يقدم لكم مبلغ، نحن نقدم لكم المبلغ بس بعطوا لنا اياه نعلمه. ما بعرف اذا في مصطلح اسمه تعريف الثقافه. تعريف الثقافه لانه المثقف معنف، الفنان، يعني كل ما يمت الى هي المصطلح الجميل اللي كلنا نسعى لجمالياته، إذا بالأساس كان معنف، كيف بده يقاوم العنف؟ Qui viennent de classe moyenne, qui ont un boulot, qui sont ingénieurs et qui ont des revenus. Alors pourquoi ont-ils rejoint l'âge? La question. Pareil, parmi aussi au niveau d'éducation. Quand on a fait l'étude sur les femmes de Oued El Lil à Tunis, il y en avait beaucoup qui avaient un niveau supérieur. Elles ne sont pas toutes analphabètes. Elles ont été à l'école. Il y en a beaucoup qui sont ingénieurs, informaticiens, etc. D'ailleurs, c'est intéressant de voir, d'étudier le qiyad al-Da'dash, les plus hauts gradés. Ce ne sont pas des imbéciles, ils savent manipuler Internet, ils parlent les langues, ils parlent l'anglais, ils parlent l'arabe, ils parlent le français, ils manipulent l'informatique merveilleusement bien, ils manipulent les médias, ce sont des ingénieurs, des informaticiens. Ils sont ce qu'on appelle instruits, mais en même temps ils sont incultes. أيها القائمون على هذا المنتدى، السلام عليكم وأهلا وسهلا بكم جميعا. أحييكم جميعا باسم معالي الأمين العام لجامعة الدول العربية. وإن جامعة الدول العربية التي تأسست في مثل هذا الشهر من عام 45 وبالضبط في 22 من مارس سنة 45 تعمل على تحقيق التعاون والتضامن والتكامل بين الشعوب العربية في مختلف المجالات، وتحرص على الحوار مع مختلف الشعوب والحضارات والدول، وفي مقدمتها الدول الأوروبية الجارة لنا والتي يجمعنا وإياها البحر الأبيض المتوسط الذي كان دائما حلقة وصل. وإن لقاءكم هذا
لمظهر من مظاهر التواصل العربي الأوروبي ومظهر من مظاهر الشراكة الأورو متوسطية. لذلك فإن جامعة الدول العربية تشجعكم عليه وتباركه وترجو أن يفضي إلى فهم متبادل أفضل. إن العرب إذ يتفهمون الهواجس الأوروبية الأمنية والاجتماعية والاقتصادية فإنهم يأملون أن يتفهم الأوروبيون أكثر بصورة أكبر مشاكلهم وقضاياهم، وعلى رأسها قضية التنمية وقضية الاحتلال الإسرائيلي لأرضهم والعدوان الإسرائيلي المستمر على الشعب الفلسطيني. أحييكم أيها الشباب الأوروبي وأرحب بكم في هذا البلد المذياف وفي هذه المدينة المتفتحة الناهضة. وأحييكم أيها الشباب العربي وأرحب بكم وأدعوكم معا شبابا أوروبيين وشبابا عرب إلى تعميق الحوار من أجل مستقبل مشترك أفضل ومن أجل ثقافة إنسانية للحياة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.